شركة الإبداع للإنتاج والتوزيع الفني تقدم عملها الجديد الشاعر علي المياحي، الجزء الأخير من قصة ضحكة شافوها طلاب القسم لعام 2017. كل اللي سمعتوه سابقا كان تقريبا أجزاء من ضحكة وشافوها طلاب القسم، متعمد أقول أجزاء. اليوم لا، هي نهاية قصة ضحكة وشافوها طلاب القسم والتكملة الحقيقية. تذكرون من قلت لكم شفتها بكربلاء، يجوز هي يجوز لا يجوز هي بكربلاء بالكم، وهي شفتها مبهذله شوية، صاحت لعلي وعبالي اللي طلع عندهم ولد ومسمي علي ما يحصل على النصيب يسمي ابن علي الحبيب. باوعت لي وكل شي فز بداخلي. اللي ما تدرون بيه انه راحت وطبيت للحضره اندعي، وكانت اول مرة طب بلا وعي. راحت وطبيت للحضره اندعي، وكانت اول مرة طب بلا وعي. الزمت شباكه ونخيته، يمك يمك الغايب لقيته يا ابو فاضل، فاتحة بقلبه ونعي يا ابو فاضل وانت تعرف حالتي. خدودي خدودي ملت ملت من سوالف دمعتي، يمك يمك وتدعي لعلي يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل ردها لي. هيش وتلبسني حواء حواء حلقتي. الشاعر علي المياحي. راحت وطبيت للحضرة اندعي، وكانت أول مرة طب بلا وعي. الزمت شباكه ونخيته، يمك الغايب لقيته يا ابو فضل يا ابو فضل، فاتحة بقلبه ونعي يا ابو فضل وانت تعرف حالتي. خدودي ملت ملت من سوالف دمعتي، يمك وتدعي لعلي اي يا ابو فضل يا ابو فضل يا ابو فضل ردها لي. هيش وتلبسني حواء حواء حلقتي. الشاعر علي المياحي. فارقتني فارقتني وكل خميس بكربله، واللي يحب يدعي لحبيبه ومو إله، وهي تدعي بكل امام يا الله يا الله، ودعوة الحب مو حرام يا إله الغايب يرد الهلا يا ابو فضل سيد الفاقد حبيب يعيش غربة، وانت اعرف بالغريب غير بابك ما ادق، جرحه خيطه وينفدق، وانا ادري اللي يوصل لصحنك يطيب. انا اريد مرادي منك لا محال، حتى لو لحظات اعيشها بالخيال يا ابو فاضل. انا اريد مرادي منك لا محال، حتى لو لحظات اعيشها بالخيال. يرجع الغايب الي وامه تصرخ يا علي، هاي جبناها الك ام الجهال يا ابو فاضل يا ابو فاضل وانت تدري بحالي. الشاعر علي المياحي. غيرها ما اريد ام اطفالي، طلبتي يا ابو الفضل منها رايد لي طفل، تصير مرتي وروحي وام الغالي يا ابو فاضل. يمك المغصوبة تجري عيونها، سيدي ومقتولة لي يغصبونها، بالعقد صاحت بلي ما اريد البس علي، يمك وما امشي خطوة بدونها. المن بايقها غفل قلوله، حتى لو عندها طفل مقبولة، واكتب بجنسيتي هي بسم بيتي، وترجع تعيش الامس مقتوله. طلعت من الحضرة دور عليها هوسه بس معروفة ثر رجليها، طلعت من الحضرة دور عليها هوسه بس معروفة ثر رجليها، بالليل من يمشي القمر. طلعت من الحضرة دور عليها هوسه بس معروفة ثر رجليها، بليل من يمشي القمر بالسما يبين اثر، وربنا ابدع لما مسويها. بنية حلوة وما ادري شنها وصافها، وعلم سودا لمن تركها وعافها. بنية حلوة بنية حلوة وما ادري شنها وصافها، وعلم سودا مسودا لمن تركها وعافها. الشكل ما ادري شنو، حلوة واجمل من حلو، والفراش يطير فوق اشتافها. شلون اعرفها؟ قبل قلت لي علي فعرفتها، هسه ابنها اسمه علي، خل اشوف اقدر اعرفه. صحت صحت يا عمو علي، وروح انشفت، باوعت له وطفل وياها التفت. صحت يا عمو علي وروح انشفت، باوعت له وطفل وياها التفت. قال لي انت صحت باسمي؟ قلت له اي. قال لي تشبه الما اخذ امي اللي على حساب ام الحبيبة اتطلقت. قلت له اي انا علي. قلت له اي انا علي وانت علي، وانا امك ما رضوا ينطوها لي، سمتك امك علي وهسه صرت بين ايدي، بكيفك ترد لاهلك تروح لهلي. قال لي وين تروح امي وياها وهاي بيدك صارت تهواها، حقق انت منيتك وام خذها لبيتك وخابر امك خلي تتلقاها. ضحكت وبيا الحزن ظل ينهدم، وعلي بنها يشاور امه ويبتسم. قلت له شنو هو التريده؟ قال تقرا لي القصيده. قلت له يا قصيده؟ قال ضحكت وشافوها طلاب القسم. قرأتها، ضحكت وشافوها طلاب القسم، قمنا نقراها سوا ويضحك ويانا الهوى، وانا باوع والعثق. قلت له مو العثق، انا باوع والعشق شابع شتم. قال انا باوع والعشق شابع شتم. ضحكت وقالت، قال تعال انت عز كلل. قال الرجال انت مو طالب. قال غريب انت اكثر. قال حبيب بس تصير القسمة. قالت اوقف علي، هاي اليه بس تصير القسمة صير ام الجهال. هنا انا شاورتها وبي حب يقتل كتل، انت احلى بنيه وانا اجمل رجل، نذر انذر يا علي والله لا زفوك لي، اسمه ابو الحسنين اسمه اول طفل. وطلع علاوي. اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. حتى تنتظرون القادم. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها، وقالت اهلا يا حلو مو تروح. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها. الشاعر علي المياحي. حتى تنتظرون القادم وخليكم على اشتياق. خابرتني وهي بال20 بالزايد عمرها، وقالت اهلا يا حلو. شوية قالت لي انتظرني ومو تروح، الدنيا تمطر وانا ادري الحب دفو، وانا ظليت انتظرها وقمت اصيحا بس الو الو. اجت المشية، الو انخطبت، الو زفوها، الو حبلت، الو جابت الطفل، الو بدأ يكبر، الو يكبر، الو يكبر، الو يكبر، لحد ما جاوب ابنها. قال لي ها عمي شكو. باوعت مو ذاك وجهي، باوعت مو ذاك وجهه وتشودر على الراس شيبي. شوية للحجية صاحت الو من هو؟ حبيبي حيل لسه منتظرني، شاب لو شايب نصيبي. لحظة لأن صوته تغير ووجهي بي لمعة تراب. جاوبتها وبي حسرة، قلبه مو بس راس الشاب، لكن من اصرخ احبك ارجع صوت الشباب. قريبا ان شاء الله راح اكون بخدمتكم. نهاية قصة ضحكة وشافوها طلاب القسم. اتمنى لكم ولنا الحب والسعادة في حياتنا ان شاء الله. علي المياحي.